تعد جمهورية أوكرانيا هي ثاني أكبر دولة أوروبية من حيث المساحة، وهي أحد أعضاء رابطة الدول المستقلة. وبين عامي 1923 و 1991 وقعت أغلب البلاد ضمن اتحاد الجمهوريات الاشتراكية السوفيتية. العاصمة وأشهر المدن: أوكرانيا هي دولة موحدة تتألف من 24 إقليم، وعاصمتها كييف، وهي أكبر مدن أوكرانيا، وتقع في شمال ووسط البلاد، حيث بلغ عدد سكانها في عام 2011 مليونين و611 ألف و300 نسمة، وهي مركز للصناعات التكنولوجية الفائقة والعديد من مؤسسات التعليم العالي. وتعد مدينة كييف أحد أقدم المدن في أوروبا الشرقية، كما أنها موقع للعديد من المناطق الأثرية المشهورة. وأصبحت كييف عاصمة أوكرانيا في عام 1934. من أشهر مدن أوكرانيا مدينة ستيفاستوفل التي تتضمن طول البحر الأسود الروسي، وأيضا مدينة خاركيف، وهي ثاني أكبر مدينة في أوكرانيا من حيث المساحة والسكان. مدينة دينبيرو، وهي ثالث أكبر مدينة في أوكرانيا، حيث بلغ عدد سكانها 2.5 مليون نسمة. موقع أوكرانيا الجغرافي: أوكرانيا تقع في شرق أوروبا، وتحدها روسيا من الشرق والشمال الشرقي، وبيلاروسيا من الشمال الغربي، وبولندا وسلوفاكيا والمجر من الغرب، ورومانيا من الجنوب الغربي، والبحر الأسود من الجنوب والجنوب الغربي. النشأة والتأسيس: بدأ تاريخ أوكرانيا الحديث مع السلاف الشرقيين، ومنذ القرن التاسع أصبحت أوكرانيا مركز القرون الوسطى للسلاف الشرقيين، لكنها تفككت في القرن الثاني عشر. حلول القرن التاسع عشر خضع الجزء الأكبر من أوكرانيا تحت حكم الإمبراطورية الروسية، وبعد فترة من الحروب المتواصلة ومحاولات العدة للاستقلال، وفي عام 1922 برزت أوكرانيا كأحد مؤسسي الاتحاد السوفيتي. وفي عام 1945 أصبحت جمهورية أوكرانيا الاشتراكية السوفيتية من الأعضاء المشاركين في تأسيس الأمم المتحدة. وحصلت أوكرانيا على استقلالها في عام 1991، وذلك بعد تفكك الاتحاد السوفيتي. دولة أوكرانيا: تبلغ مساحة أوكرانيا حوالي 603,628 كيلو متر مربعا، وهي ثاني أكبر دولة أوروبية شرقية من حيث المساحة. اللغة في أوكرانيا: اللغة الأوكرانية هي اللغة الرسمية التي يتحدث بها الشعب الأوكراني، فاللغة الأوكرانية تتألف من اللغتين الروسية والبيلاروسية، حيث يجيد أغلب سكان أوكرانيا اللغة الروسية كذلك. وتختلف اللغة الأوكرانية عن اللغة الروسية بعدد من الخصائص المميزة في نطق بعض الحروف الصامتة وكتابتها وإبدال حروفها وإدغامها، وعدم تواتر أكثر من صائتين في الكلمة، إضافة إلى اللواحق التي تمنح اللغة طبيعة خاصة. عملة في أوكرانيا: العملة الرسمية في أوكرانيا تسمى الهيريفينا الأوكراني، وهي عملة أوكرانيا منذ عام 1996. وتتكون الهيريفينا من 100 كوبك، تساوي الهيريفينا الواحدة 37,000 دولار أمريكيا. نظام الحكم في أوكرانيا: أوكرانيا جمهورية ذات النظام المختلط، نصف برلماني ونصف رئاسي، مع فصل السلطة التنفيذية والتشريعية والقضائية. ويتم انتخاب الرئيس بالاقتراع الشعبي لمدة 5 سنوات. ورئيس الجمهورية الأوكرانية هو فولوديمير زيلينسكي. الجيش الأوكراني أو القوات المسلحة الأوكرانية هي القوة الرسمية التي تحمي دولة أوكرانيا، وتأسست عام 1917، وأعيد تأسيسها بعد استقلال أوكرانيا عام 1991. وتتضمن هذه القوات البرية الأوكرانية، والقوات البحرية الأوكرانية، والقوات الجوية الأوكرانية. ويبلغ تعداد هذه القوة حوالي 256 ألف جندي، والقائد الأعلى للبلاد هو رئيس الجمهورية. وشاركت هذه القوات في غزو العراق في عام 2003، وفي أزمة القرم في عام 2014. ولكن هذه القوات بحرب الآن مع روسيا بسبب احتلال روسيا إلى شبه جزيرة القرم، ويعتقد أن أوكرانيا لديها سلاح نووي، لكنها لم تعلن عنه بعد.
المعالم السياحية في أوكرانيا. صنفت أوكرانيا في المرتبة الثامنة عالميا من حيث عدد الزوار والسياح، ومن أشهر معالم أوكرانيا متحف الحرب الوطني، يعتبر واحد من أشهر المعالم السياحية في مدينة كييف، حيث يقع داخل منطقة بيشسيك، وهو أحد المتاحف الخاصة بالذكرى السوفيتية، ويعد من أبرز المتاحف الموجودة في أوكرانيا، حيث يحتوي على 300 ألف قطعة أثرية، ومن أشهر هذه القطع تمثال الوطن الأم. دار الأوبرا الوطنية في أوكرانيا. تعد الأوبرا الوطنية من أقدم المعالم السياحية في أوكرانيا، فقد أنشئت في عام 1867 وتعتبر تحفة فنية معمارية تقدم عروضا رائعة للأوبرا. الحديقة النباتية المركزية. شيدت الحديقة النباتية في عام 1963 وتحتوي على أكثر من 13 ألف نوع من الورود والشجيرات والزهور والنباتات المتنوعة، وهي ثاني أكثر المناطق الهادئة التي ينصح بزيارتها في أوكرانيا. متحف بيروكوف. يعد متحف بيروكوف من أجمل المعالم السياحية، ويقع في مساحة تقدر ب 370 فدان، ويحتوي على معلومات عن الحياة الشعبية في أوكرانيا، كما يضم ما يقارب 300 قطعة أثرية تعود إلى حضارات مختلفة ومتعددة، مثل السجاد والمنسوجات والخشب والأزياء والحرف اليدوية. المناخ في أوكرانيا. يعد مناخ أوكرانيا قاريا معتدلا بوجه عام، والشتاء في أوكرانيا بارد نسبيا، فمتوسط درجة الحرارة في يناير 2.6 درجة مئوية تحت الصفر، وتتغلب سمات المناخ الدافئ في فصل الصيف، فدرجة الحرارة تقدر ب 21 درجة مئوية. الجنسية الأوكرانية. الشروط اللازمة للحصول على الجنسية الأوكرانية: يجب أن يكون المتقدم للجنسية أقام في أوكرانيا لمدة 5 سنوات على الأقل، والإقامة المتتالية في أوكرانيا لمدة 2 عام للأشخاص المتزوجين من مواطنين أوكرانيين، أن يعترف المتقدم بالدستور الأوكراني، وأن يكون على دراية كافية به، أن يتحدث اللغة الأوكرانية بطلاقة، ويجب أن يستطيع المتقدم إعالة نفسه مادياً. التعداد السكاني. يبلغ عدد سكان أوكرانيا 45 مليون نسمة، وتبلغ الكثافة السكانية 77 نسمة لكل كيلومتر مربع، وذلك بحسب إحصائيات 2015. ويتألف المجتمع السكاني فيه من مجموعات عرقية متنوعة، منها 77.8% من الأوكرانيين، و17.3% من الروس، و6% من بيلاروس، و5% من تتار القرم، و5% من البلغار، و1.7 آخرون. صفات الشعب الأوكراني. يتميز الشعب الأوكراني بالعديد من الطبيعة الحسنة، مثل حب الآخرين والتعاون والكرم. الدين في أوكرانيا. الديانة المنتشرة هي الديانة المسيحية، وتضم أكبر الكنائس، فبلغ عدد سكان المسيحيون حوالي 98% من السكان، وبلغت نسبة المسلمين في جمهورية أوكرانيا حوالي 500,000 نسمة من تعداد السكان، ولكن منهم المسجل والغير مسجل في الحكومة الأوكرانية. إلى هنا متابعينا الكرام نصل إلى نهاية هذا الفيديو، لا تنسى الإعجاب به والاشتراك في القناة ليصلك منا كل جديد، ودمتم سالمين.